تخيل معي هذا المشهد. قبل أكثر من 4500 سنة في وسط صحراء مصر وقف عشرات الآلاف من العمال تحت شمس محرقة يحملون أحجار وزنها عشرات الأطنان ليبنوا أعظم ما رآه البشر، الأهرامات. كيف استطاع الفراعنة بدون تكنولوجيا أو ماكينات حديثة تحقيق هذا الإعجاز الهندسي؟ هل فعلا استعانوا بكائنات فضائية أم كان عندهم أسرار لم يعرفها أحد؟ اليوم سنأخذك في رحلة عبر الزمن لنفك هذا اللغز ونعرفك كل التفاصيل التي تجعل الأهرامات واحدة من أعظم الإنجازات البشرية على الإطلاق. لماذا بنيت الأهرامات؟ قبل أن نعرف كيف بنيت الأهرامات، لنفهم أولا لماذا بنيت. الأهرامات لم تكن مجرد مباني ضخمة، بل كانت مقابر ملكية صممت لتكون بيتا للفرعون في حياته الآخرة. الفراعنة كانوا يؤمنون بالحياة بعد الموت، فقرروا بناء صرح يضمن لهم الخلود. الهرم الأكبر مثلا بني ليكون قبرا للفرعون خوفو، وهو واحد من عجائب الدنيا السبع التي ما زالت واقفة حتى اليوم. لكن الأمر لم يكن مجرد بناء قبر، بل كان رمزا لقوة الفرعون وعلاقته بالآلهة. الأهرامات كانت أيضا مركزا للطقوس الدينية، حيث كان الكهنة يؤدون شعائرهم ليضمنوا للفرعون رحلة آمنة إلى العالم الآخر. هذا يجعل الأهرامات ليست مجرد حجارة، بل أيقونات ثقافية ودينية لعصر كامل. التخطيط والتصميم. لكن كيف بدأ كل شيء؟ الأمر لم يكن مجرد قرار عشوائي. الفراعنة كانوا مهندسين عباقرة. قبل البناء كان يتم اختيار المكان بعناية، عادة على هضبة مرتفعة قرب نهر النيل لتسهيل نقل المواد. ثم يأتي دور المهندسين المعماريين الذين كانوا يرسمون تصميمات دقيقة باستخدام أدوات بسيطة مثل الخيوط والأوتاد. التصميم كان يعتمد على علم الفلك، حيث كانت جوانب الهرم متوافقة مع الاتجاهات الأصلية: الشمال، الجنوب، الشرق والغرب. هل تتخيل الدقة المطلوبة لتحقيق ذلك بدون أجهزة حديثة؟ بالإضافة إلى ذلك، كانت الأهرامات تبنى بزوايا محددة لتعكس الاعتقادات الدينية، مثل العلاقة بين الفرعون والآلهة. هذا يجعل الأهرامات ليست مجرد مبان، بل أعمالا فنية وهندسية بكل معنى الكلمة. نقل الأحجار الضخمة. هنا يبدأ التحدي الأكبر. كيف نقلوا الأحجار الضخمة التي يصل وزنها إلى 2.5 طن وأحيانا 80 طنا؟ الإجابة تكمن في نهر النيل. كانت الأحجار تقطع من المحاجر البعيدة ثم تنقل على قوارب خاصة عبر النيل. بعد ذلك كان العمال يستخدمون مزاليج، عربات خشبية ومنحدرات لسحب الأحجار إلى موقع البناء. بعض النظريات تقول إنهم كانوا يبللون الرمال لتسهيل الانزلاق، بينما تشير نظريات أخرى إلى استخدام أسلاك نحاسية وأدوات بدائية. لكن الأكيد هو أن الأمر كان يتطلب تنظيما دقيقا وقوة عاملة ضخمة. تتخيل معي نقل حجر واحد يزن 2.5 طن كان يتطلب عشرات العمال، والهرم الأكبر يحتوي على أكثر من 2 مليون حجر. هذا يعني أن الفراعنة كانوا أساتذة في الإدارة والتنظيم، رفع الأحجار وبناء الطبقات. الآن كيف رفعوا هذه الأحجار إلى ارتفاعات شاهقة؟ هنا يأتي دور المنحدرات الخارجية. كانت تبنى منحدرات ضخمة من الطوب اللبن تستخدم لسحب الأحجار إلى الأعلى.
كلما ارتفع الهرم زاد طول المنحدر. بعض العلماء يعتقدون أن الفراعنة استخدموا منحدرات لولبية داخلية، لكن هذه النظرية ما زالت موضع جدل. المثير للدهشة أن الأحجار كانت تقطع وتصقل بدقة متناهية، حتى أنها تكون ملتصقة تماما بدون الحاجة إلى مواد لاصقة. هذا هو السبب في أن الأهرامات ما زالت صامدة بعد آلاف السنين. هل تعلم أن الفجوات بين الأحجار لا تتجاوز نص مليمتر؟ هذه الدقة لا يمكن تحقيقها حتى ببعض التكنولوجيات الحديثة. القوة العاملة من كان وراء هذا البناء الضخم. لفترة طويلة كان الاعتقاد السائد أن الأهرامات بنيت بواسطة العبيد، لكن الاكتشافات الحديثة أثبتت أن البنائين كانوا عمالا مهرة يتقاضون أجورا، وكانوا يعيشون في قرى خاصة قرب موقع البناء. كانوا يتلقون طعاما وعلاجا طبيا، وكان العمل يتم في فترات محددة لتجنب حرارة الشمس. هذا يغير تماما صورتنا عن بناء الأهرامات، ويظهر أن الفراعنة كانوا يعتمدون على التنظيم والاحتراف وليس القوة القسرية. في الواقع كانت هناك فرق عمل متخصصة مثل المهندسين والنحاتين والعمال، وكان لكل فريق دور محدد. هذا التنظيم هو الذي جعل بناء الأهرامات ممكنا. الأسرار التي ما زالت غامضة رغم كل ما نعرفه. ما زالت هناك أسرار تحيط بالأهرامات. كيف استطاع الفراعنة تحقيق هذه الدقة الهندسية؟ كيف تم نقل الأحجار الضخمة بدون تكنولوجيات حديثة؟ هل كان عندهم معرفة متقدمة بالرياضيات والفلك؟ بعض النظريات تشير إلى أنهم استعانوا بتكنولوجيات مفقودة أو حتى كائنات فضائية، لكن العلماء يؤمنون أن الإجابة تكمن في العبقرية البشرية والتنظيم الدقيق. الأهرامات ليست مجرد مبان، بل هي شهادة على قدرة الإنسان عندما يتحد الهدف مع الإرادة. هل تعلم أن الهرم الأكبر كان أطول مبنى في العالم لأكثر من 3800 سنة؟ هذا يعني أن الفراعنة حققوا إنجازا لم يتفوق عليه البشر إلا في العصر الحديث. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة، وشاركنا في التعليقات برأيك ما هو السر الأكبر الذي يجعل الأهرامات من عجائب الدنيا. شكرا على المشاهدة، ونراك في الفيديو القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأهرامات بتعتبر واحدة من عجائب الدنيا السبع. لما بتبص على هرم خوفو في الجيزة بتقول في بالك مين اللي بنى العملاق ده؟ ازاي قدر يرفع الحجارة الضخمة دي من آلاف السنين؟ في ناس بتقول ان العبيد هم اللي بنوه، وفي ناس تانية بتفتكر ان في كائنات فضائية نزلت ساعدت الفراعنة. بس الحقيقة فين؟ خلينا نفهم مع بعض مين اللي بنى الأهرامات بجد. بناء على الأدلة الأثرية والعلمية هنتكلم عن المصريين القدامى، ازاي نظموا العمال، ايه الأدوات اللي استخدموها، وهنرد على الإشاعات زي قصة العبيد والفضائيين. يلا بينا نبتدي الرحلة ديت وخليك معايا لحد النهاية. أول حاجة لازم نعرفها إن الأهرامات ما اتعملتش في يوم وليلة، ولا حد غريب عن مصر هو اللي بناها. الأهرامات دي شغل المصريين القدامى، ناس عاشت في عصر الدولة القديمة تقريبا من 2700 ل 2500 قبل الميلاد. أشهر الأهرامات زي هرم خوفو وخفرع ومنقرع في الجيزة اتعملت في عهد الأسرة الرابعة، وده كان زمن قوة مصر وتنظيمها. اللي بنى الأهرامات ما كانوش عبيد زي ما كانوا بيقولوا زمان. في أفلام قديمة وكتب كانت بتروج لفكرة إن الفراعنة كانوا بيجلدوا العبيد ويخلوهم يشيلوا الحجارة غصب عنهم. بس الأدلة الأثرية اللي اكتشفوها في السنين الأخيرة بتقول حاجة تانية خالص. العلماء لقوا قرى عمال جنب الأهرامات فيها بيوت ومقابر للناس اللي كانت بتشتغل هناك. المقابر دي كان فيها هياكل عظمية للعمال، وكانوا مدفونين بكرامة، وده بيثبت إنهم ما كانوش عبيد، دول كانوا مواطنين مصريين بيشتغلوا للدولة. مين بالظبط
كانوا فلاحين وعمال من كل حتة في مصر. لما النيل كان بيطلع في موسم الفيضان ما كانش فيه زراعة، فالفلاحين كانوا بيروحوا يشتغلوا في مشاريع الدولة زي بناء الأهرامات. كانوا بياخدوا أكل وشرب وأجر على شغلهم، وكانوا بيبقوا فخورين إنهم بيساهموا في حاجة كبيرة زي دي. يعني الموضوع كان زي شغل مؤقت بيجمع الناس من كل البلاد. بناء الأهرامات ما كانش شغل عشوائي، ده كان زي مشروع قومي ضخم. تخيلوا إنك عايز تبني هرم زي خوفو اللي ارتفاعه 146 متر في الأصل، وفيه حوالي 2.3 مليون حجر. كل حجر بيزن من 2 ل 15 طن. ده محتاج تنظيم عالي جدا. المصريين القدامى كانوا أساتذة في الإدارة، وده اللي خلاهم ينجحوا. العمال كانوا بيتقسموا الفرق، كل فرقة ليها شغل معين. في ناس كانت بتقطع الحجارة من المحاجر زي محجر طرة أو أسوان، وفي ناس تانية كانت بتسحب الحجارة على زلاجات خشب. كانوا بيستخدموا المية عشان يخلوا الأرض زلقة فالحجارة تتحرك بسهولة. بعدين في فرق بترفع الحجارة لمكانها في الهرم باستخدام منحدرات أو رافعات بسيطة. كل ده كان بيتظبط على ايد مهندسين ومشرفين من ايام الفراعنه. في نصوص قديمه كانت بتحكي عن ناس زي امحتب اللي بنى هرم زوسر المدرج في سقاره، وكان بيعتبر عبقري في الهندسه. كمان لقوا ورق بردي فيه حسابات عن عدد العمال والاكل اللي بيتوزع عليهم زي الخبز والخضار. يعني الدوله كانت بتعاملهم كويس ومش بتستعبدهم. عدد العمال كان بيوصل لعشرات الالاف في وقت واحد. كان في تقديرات بتقول إن هرم خوفو احتاج حوالي 20,000 عامل على مدار 20 سنة. كانوا بيشتغلوا في مواسم معينة وبياخدوا راحة لما الفيضان يخلص. يعني الموضوع كان زي حملة كبيرة بتجمع الناس كلها لخدمة الفرعون والدولة. السؤال اللي بيحير الكل: إزاي المصريين رفعوا الحجارة التقيلة دي من غير ماكينات ولا كهرباء؟ الحقيقة إن الأدوات كانت بسيطة بس ذكية جدا. كانوا بيستخدموا حاجات زي الفؤوس والمطارق عشان يقطعوا الحجارة من المحجر. كانوا بيعملوا شقوق في الصخر وبعدين يفصلوا الحجر. الزلاجات الخشب كانوا بيسحبوا الحجارة عليها وبيبلوا الأرض بالمية عشان تقلل الاحتكاك. المنحدرات كانوا بيعملوا طريق مائل جنب الهرم، والعمال بيسحبوا الحجارة لفوق بالحبال. في نظريات بتقول إن المنحدر كان بيلف حوالين الهرم زي السلم الحلزوني. الروافع أدوات بسيطة من الخشب بتساعد في رفع الحجارة لمكانها. كمان المصريين كانوا بيعرفوا يحسبوا كويس. لقوا آثار منحدرات وأدوات جنب الأهرامات، وده بيثبت إنهم كانوا بيشتغلوا بذكاء مش بس بقوة عضلية. في تجارب حديثة علماء عملوها زي اللي حاولوا يرفعوا حجارة بنفس الطريقة ونجحوا فعلا، وده بيأكد إن الطرق دي كانت فعالة. الحجارة نفسها كانت بتتقطع بدقة عالية. لو بصيت على هرم خوفو هتلاقي الحجارة متظبطة جنب بعضها من غير فواصل تقريبا، وده بيظهر ان العمال كانوا محترفين في شغلهم. يعني مش مجرد ناس بتشيل حجارة، دول كانوا فنانين في الهندسة. ليه المصريين تعبوا نفسهم وبنوا الأهرامات دي؟ الإجابة بترجع لدينهم ومعتقداتهم. الفراعنة كانوا بيؤمنوا بالحياة الآخرة، وكانوا شايفين ان الفرعون لما يموت لازم يبقى ليه حماية. الهرم كان بيبقى زي بيت أبدي للفرعون، مليان كنوز وأكل وحاجات ياخدها معاه للعالم التاني. كل فرعون كان عايز يثبت قوته ويسيب علامة في التاريخ، فكانوا بيبنوا الأهرامات كمركز للعظمة. مثلا خوفو بنى الهرم الأكبر عشان يبقى أعلى حاجة في العالم وقتها، وده كان بيوري قوة مصر. العمال كانوا بيشتغلوا بروح وطنية عشان يحسوا إنهم جزء من حاجة كبيرة. كمان الأهرامات كانت بتساعد في توحيد الناس. لما كل الفلاحين والعمال بيشتغلوا مع بعض ده كان بيقوي الدولة ويخلي الشعب متماسك. يعني الأهرامات مش مجرد حجارة، دي كانت قصة شعب كامل. خلينا نرد على الإشاعات اللي بتدور. الأولى إن العبيد هم اللي بنوا الأهرامات. زي ما قلنا الأدلة بتقول إن العمال كانوا مصريين بيشتغلوا بإرادتهم وكانوا بياخدوا أجر. لقوا بقايا أكل زي الخبز واللحمة في قرى العمال، وده ما كانش بيحصل مع العبيد. كمان المقابر بتاعتهم كانت محترمة مش زي العبيد اللي كانوا بيترموا في أي حتة. تاني إشاعة هي الفضائيين. في ناس بتقول إن الأهرامات دقيقة قوي في البناء وموجهة ناحية النجوم، فأكيد كائنات فضائية هي اللي بنتها. بس العلماء بيقولوا إن المصريين كانوا عندهم علم فلك قوي، وكانوا بيعرفوا يحددوا الاتجاهات باستخدام النجوم. البناء نفسه كان بأدوات بسيطة وما كانش محتاج تكنولوجيا فضائية. الإشاعات دي بقت مشهورة علشان الأهرامات فعلا عجيبة، وصعب نصدق إن ناس من آلاف السنين عملوا حاجة زي دي. بس الحقيقة إن المصريين كانوا عباقرة في وقتهم ومحتاجوش مساعدة من حد. بعد ما ردينا على الإشاعات لازم نتكلم عن حاجة كمان بتخلي الأهرامات لغز كبير. هل لسه في أسرار جواها ما اكتشفناهاش؟
العلماء لحد دلوقتي بيحاولوا يفهموا كل حاجة عن الأهرامات، بس في حاجات لسه غامضة بالنسبة لهم. مثلا جوه هرم خوفو لقوا غرفة كبيرة فوق الغرفة الرئيسية سنة 2017 باستخدام أجهزة حديثة، ومحدش عارف دي معمولة ليه. في نظريات بتقول إنها ممكن تكون مخزن للكنوز أو حاجة ليها علاقة بالنجوم، لأن المصريين كانوا مهووسين بالفلك. كمان طريقة البناء نفسها لسه بتحير العلماء. ازاي قطعوا الحجارة بدقة بالملي، وازاي حطوها جنب بعض من غير فواصل؟ في ناس بتقول ان في تقنيات قديمة ضاعت مع الزمن، وان المصريين القدماء كان عندهم علم اكبر من اللي احنا متخيلينه. وطبعا في كلام عن ممرات سرية وغرف مخفية تحت الارض، زي اللي بيقولوا انها ممكن تكون تحت تمثال ابو الهول في الجيزة. لحد دلوقتي كل يوم بيطلع اكتشاف جديد بيخلينا نقول يا ترى ايه كمان اللي مستخبي. ده اللي بيخلي الأهرامات مش بس عجيبة هندسية، لكن كمان قصة مش لاقيين ليها نهاية. كل ما العلماء يكتشفوا حاجة يلاقوا سؤال جديد. يعني الأهرامات دي زي الكنز اللي بيطلع كنوز جديدة كل ما تحفر فيه أكتر. في الآخر يا جماعة، اللي بنى الأهرامات هم المصريين القدامى، فلاحين وعمال شقيانين بإرادتهم وروح وطنية، مش عبيد ولا فضائيين زي ما الإشاعات بتقول. بأدوات بسيطة وتنظيم عبقري عملوا حاجة تتحدى الزمن وتبقى رمز قوة مصر لحد النهاردة. الأدلة الأثرية بتثبت إنهم كانوا ناس زينا، بس عندهم ذكاء وإصرار يخلوهم يعملوا المستحيل. ومع إننا عرفنا حاجات كتير عنهم، لسه الأهرامات مليانة أسرار، وكل يوم بتفاجئنا بحاجة جديدة. لو في أي سؤال عن الأهرامات اكتبوه في الكومنتات وهنرد عليكم في الفيديوهات إن شاء الله. يعني ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان ما يفوتكمش أي حاجة من فيديوهاتنا الجاية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سمعتم قبل كده عن لعنة الفراعنة؟ القصص اللي بتحكي عن مقابر مليانة فخاخ خطيرة وتعاويذ بتقتل أي حد يقرب منها. يمكن تكونوا تخيلتوا نفسكم داخلين مقبرة وفجأة سهام بتطلع من الحيطان أو حجر كبير بيترمي عليكم زي ما بنشوف في أفلام المغامرات. بس السؤال اللي بيحير الكل، دي حاجة حقيقية بجد ولا مجرد خيالات وكلام فاضي؟ في الفيديو ده خلينا نفهم مع بعض الحقيقة ورا القصص دي عن مقابر الفراعنة. المقابر دي كانت حاجة عجيبة في تاريخ مصر القديمة. الفراعنة كانوا بيبنوها بعناية رهيبة علشان تبقى مكان آمن ليهم بعد ما يموتوا، مليانة كنوز وأسرار ياخدوها معاهم للحياة التانية اللي كانوا بيؤمنوا بيها. بس مع الوقت المقابر دي بقت محاطة بجو غامض وخوف، قصص على اللعنات بتصيب أي حد يفتحها، وفخاخ مستنية اللي يقرب. خلت الناس تسأل، المقابر دي فعلا مفخخة زي ما بيقولوا ولا كل دي إشاعات وتأليف؟ هنبدأ الرحلة بقصة لعنة الفراعنة اللي اشتهرت بعد ما اكتشفوا مقبرة توت عنخ آمون. هنتكلم بعد كده عن الفخاخ فيه بجد ولا لأ، ونشوف المخاطر الطبيعية اللي ممكن تكون موجودة جواها. هنحكي كمان عن التعاويذ اللي كانوا بيكتبوها وازاي كانوا بيحموا المقابر من اللصوص. وفي الآخر هنبص على النهب اللي حصل للمقابر دي علشان نعرف الحقيقة من الخيال. يلا بينا نبتدي الجولة دي مع بعض وخليكم معايا لحد النهاية. لعنة الفراعنة، القصة بدأت منين؟ القصة كلها بتبدأ مع اكتشاف مقبرة توت عنخ آمون سنة 1922 في وادي الملوك جنب الأقصر. الراجل الإنجليزي هوارد كارتر عالم آثار شاطر هو اللي لقاها، وكانت صدمة للعالم كله. ليه بقى؟ عشان المقبرة دي كانت لسه زي ما هي تقريبا بعد آلاف السنين، مليانة ذهب وحاجات نادرة تخلي الواحد يقف مبهور. بس اللي خلى القصة دي تتشهر أكتر مش الكنوز وبس، لأ، اللي حصل بعد كده هو اللي فتح باب الإشاعات على لعنة الفراعنة. بعد ما فتحوا المقبرة بكام شهر في أبريل 1923، اللورد كارنارفون اللي كان بيدفع فلوس التنقيب مات فجأة. كان عنده 56 سنة ومات من تسمم في الدم علشان حشرة لدغته. وقتها ما كانش فيه مضادات حيوية زي دلوقتي، فالموت كان حاجة عادية شوية. بس الجرايد ما سكتتش، قالوا ايه؟ بدأوا يطلعوا عناوين زي لعنة الفراعنة قتلت اللورد كارنارفون، وكمان قالوا ان الكهرباء قطعت في القاهرة وقت ما مات، وكلبة في انجلترا قعدت تعوي وماتت في نفس اللحظة. تخيلوا كل ده حصل من الصحف عشان تجذب بس الناس وتبيع الجرايد بتاعتها. لما هوارد كارتر وفريقه فتشوا المقبرة ما لقوش اي كلام مكتوب على اللعنة بتوعد اللي يفتحها. كان في تعويذ على الحيطان، بس دي كانت عشان تحمي روح الفرعون في الآخرة، مش عشان تعاقب اي حد في الدنيا. وكارتر نفسه عاش لحد 1939، يعني 17 سنة بعد الاكتشاف، ومات من مرض عادي مش من لعنة ولا حاجة. حتى الناس اللي كانوا معاه في الفريق عاشوا كويس وما حصل لهمش حاجة غريبة.
طب القصة دي جت منين؟ الإجابة بسيطة، من الجرايد والناس اللي بتحب القصص المرعبة في العشرينات. الصحف كانت عايزة حاجة مثيرة تخلي الناس تقرأ، واكتشاف مقبرة فرعونية مليانة ذهب كانت فرصة ذهبية بمعنى الكلمة، يعملوا قصة تخلي الناس تقول يا ساتر. كمان بعض الحوادث زي موت اللورد كارنرفون ساعدت الإشاعة تكبر، بس لو بصينا بعين العلم هنلاقي إن مفيش لعنة، كلها مصادفات وكلام متضخم عشان يبقى الموضوع شيق. الناس بعد كده بدأوا يربطوا أي حاجة وحشة تحصل لحد زار مقبرة بلعنة. مثلا لو حد مات بعدها بسنة أو اتنين يقولوا أكيد اللعنة، بس ده تفكير بيحب الغموض مش الحقيقة. يلا نروح للنقطة التانية، في فخاخ بجد في المقابر دي ولا لأ؟ لما بنسمع كلمة فخاخ بنتخيل حاجة زي أفلام إنديانا جونز، سهام بتطلع من الحيطان أو حجر كبير بيترمي عليك وانت بتجري. بس في مقابر الفراعنة كان في كده بجد؟ خلينا نشوف الحقيقة من الأدلة. في حضارات تانية زي الصين القديمة كانوا بيحطوا فخاخ زي سهام بتنطلق لما بتفتح الباب، زي في مقبرة الإمبراطور تشين شي هوانج اللي بيقولوا كانت مليانة حاجات زي دي، بس لسه ما فتحوهاش كلها. حتى الرومان كانوا بيعملوا حاجات بسيطة زي حجارة بتقع، بس في مصر الحكايات كانت غير كده خالص. المصريين القدماء ما كانوش بيعتمدوا على الفخاخ الميكانيكية كتير، كان عندهم حاجات تانية زي أختام الطين، بيحطوا ختم على الباب بعلامات ملكية أو دينية، بس ده كان بيتكسر بسهولة لو حد عايز يدخل. ممرات معقدة زي في وادي الملوك كانوا بيعملوا طرق زي المتاهة تخلي الوصول للمقبرة صعب جدا. حراس، كان في ناس بتراقب المقابر بس مش دايما كانوا بيبقوا موجودين أو يقدروا يمنعوا اللصوص. طب يعني مفيش فخاخ خالص؟ مش بالظبط، في نظريات بتقول ان في مقابر زي بتاعة زوسر في سقارة من حوالي 2630 قبل الميلاد كان فيها حاجة زي حجارة بتقع، بس مش واضح دي كانت فخ ولا الحيطان كانت بتتهد مع الوقت، يعني مش مؤكد انها كانت متعمدة. كمان في كلام عن سموم زي الزرنيخ او الزئبق، بيقولوا انهم كانوا بيحطوها عشان يسمموا اللصوص، بس مفيش دليل قوي بيثبت الكلام ده. لو كان في سم فعلا كان زمان الكنوز او الجثة اتاكلت، وده ما حصلش في مقابر زي توت عنخ آمون، وكمان السم كان هيضر العمال اللي بنوا المقبرة أصلا، فالحكاية دي مش عملية ولا منطقية. الأدلة الأثرية بتقول إن الفخاخ الميكانيكية ما كانتش موجودة كتير في المقابر الملكية، الحماية كانت أكتر بالسرية والتعاويذ الدينية. مثلا مقبرة توت عنخ آمون كانت متدارية تحت مقبرة تانية، وده اللي خلاها تبقى زي ما هي، مش فخاخ ولا حاجة تانية. يعني الفخاخ دي أقرب للخيال منها للحقيقة. بس لو مفيش فخاخ يبقى ليه الناس كانت بتخاف؟ خلينا نشوف المخاطر الطبيعية مع بعض. لو مفيش فخاخ متعمدة يبقى ايه اللي كان بيخلي الناس تخاف من المقابر دي؟ في حاجات طبيعية كانت موجودة جواها وممكن تكون هي السبب في الإشاعات ديت. أول حاجة العفن والجراثيم، المقابر المقفولة آلاف السنين كان فيها فطريات وعفن، ولو استنشقتها تبقى ممكن تكون خطر عليك، خصوصا لو التهوية وحشة جدا. تاني حاجة الغازات زي الميثان أو كبريتيد الهيدروجين ممكن تتراكم في المكان المقفول وتخلي التنفس صعب أو تسمم اللي يدخل، دي حاجات بتحصل لوحدها مش فخاخ معمولة يعني. مثلا لما فتحوا مقبرة توت عنخ آمون بعض الناس قالوا إنهم حسوا بدوخة أو تعب، وده ممكن يكون من الغازات دي أو العفن، مش معناها إن الفراعنة حطوها متعمدين، لا دي طبيعة المكان بعد ما بقى مقفول كل السنين دي. في علماء بيقولوا إن الفطريات دي ممكن تكون سمية، وده يفسر ليه بعض الناس اتأثروا لما فتحوا مقابر قديمة، بس برضو دي حاجة طبيعية مش لعنة ولا فخ. كمان الجو الراكد جوه المقابر كان بيخلي الواحد يحس انه مش قادر يتنفس كويس، وده ممكن يكون زاد من الخوف عند الناس زمان. يعني المخاطر دي هي اللي ساعدت الإشاعات تكبر، لكنها مش دليل على ان المقابر كانت مفخخة. المصريين القدماء كانوا بيؤمنوا بالسحر والحياة التانية بعد الموت، كانوا بيكتبوا تعاويذ على الحيطان عشان تحمي الفرعون في رحلته للآخرة. في كلام زي اللي يلمس قبري هيطلع عليه غضب الآلهة، أو اللي يسرقني هيتخسف بيه الأرض، بس ده كان تهديد ديني مش حاجة بتحصل بجد في الواقع. الهدف من التعاويذ دي كان يخوف اللصوص بالإيمان، يعني لو حد بيخاف من الآلهة ممكن يتراجع وما يسرقش. كانوا بيحطوا الكلام ده في كل حتة، على الجدران، التوابيت، وحتى على ورق البردي اللي بيندفن مع الفرعون. بس في النهاية دي كانت حماية رمزية مش فخاخ عملية، والدليل ان اللصوص كانوا بيسرقوا برضه، يعني التعاويذ دي ما كانتش بتأثر فيهم قوي. لو المقابر دي كانت مفخخة بجد او محمية كويس كان زمان اللصوص ما قدروش يوصلوا للكنوز. بس الحقيقة ان اغلب المقابر الملكية اتسرقت بعد الدفن بوقت قصير.
في نصوص قديمة بتحكي عن عصابات كانت بتدخل المقابر وتاخد كل حاجة، حتى في أيام الفراعنة نفسها. يعني لو في حماية زي فخاخ أو سموم، ما كانتش المفروض المقابر دي كلها تتسرق. المقابر اللي فضلت زي توت عنخ آمون كانت استثناء، مش عشان فيها فخاخ، لأ، عشان كانت مستخبية كويس جدا. مثلا مقبرة توت عنخ آمون كانت مدفونة تحت حاجة تانية، فاللصوص ما لقوهاش بسهولة، وده يثبت ان السرية كانت اهم حماية، مش الفخاخ ولا التعاويذ. في النهاية مقابر الفراعنة مش مفخخة زي ما الناس بتتخيل، وفكرة ان اي حد يقرب منها يتصاب دي اشاعات مبالغ فيها شوية. المخاطر اللي كانت موجودة كلها كانت طبيعية، زي العفن والغازات اللي بتتراكم، مش فخاخ او لعنات خارقة. التعاويذ كانت مجرد كلام رمزي، والنهب اللي حصل بيثبت ان الحماية ما كانتش فعالة قوي. يمكن اكبر حماية للمقابر دي كانت اسرارها اللي لسه بتحيرنا لحد النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل جديد، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا عارفين تمثال ابو الهول كرمز من رموز الحضارة المصرية القديمة، المخلوق الاسطوري اللي جسمه اسد وراسه انسان. بس ابو الهول مش مجرد تمثال حلو نقف قدامه ونتصور، لا، ده وراه لغز كبير قوي بيخليك تسأل، ده فعلا من زمن الفراعنة ولا اقدم من كده بكتير؟ ابو الهول قاعد جنب اهرامات الجيزة التلاتة، خوفو خفرع ومنقرع. المكان ده مش عشوائي، لان هضبة الجيزة كلها زي ما تكون معلم حضاري ضخم مليان عبقرية في الهندسة والفن. التمثال ده منحوت من صخرة واحدة من الحجر الجيري، طوله حوالي 73 متر وارتفاعه 20 متر وعرضه يوصل ل 90 متر في أعرض حتة فيه. الغريب بقى في تمثال أبو الهول إنه من غير قاعدة زي اللي بنشوفها في الفن المصري القديم. الفن المصري كان دايما دقيق ومنظم، بس أبو الهول مختلف، وده اللي بيخلي الشكوك تبدأ. القصة الرسمية بتقول إن الملك خفرع اللي بنى الهرم التاني في الجيزة هو اللي أمر بنحت التمثال ده في القرن 26 قبل الميلاد. بس الغريب إن مفيش ولا نقش واحد على التمثال نفسه بيقول إن خفرع هو اللي بناه، ولا حتى في ورقة مصرية قديمة بتأكد الكلام ده. كل الأدلة اللي عندنا بتعتمد على إن التمثال قريب من معبد خفرع، وفي شوية شبه بين ملامح وش التمثال وتماثيل خفرع. بس يعني ده كفاية علشان نقول إن هو اللي عمله؟ في التسعينات جيولوجي أمريكي اسمه روبرت شوش قرر يبص على أبو الهول من زاوية تانية، زاوية تآكل الصخور. لقى إن علامات التآكل على جسم التمثال مش بسبب الرياح ولا الرمل، لأ، دي بسبب مية المطر. وهنا الصدمة جت، لأن الجيزة ما شافتش أمطار غزيرة زي دي من أكتر من 7000 سنة، يعني حوالي 5000 قبل الميلاد. لو فعلا مية المطر هي اللي عملت التآكل ده، يبقى التمثال اتنحت في زمن كان الجو فيه مختلف تماما عن مصر دلوقتي. يعني ايه؟ يعني ابو الهول ممكن يكون اقدم من الاهرامات واقدم من الفراعنة نفسهم. الكلام ده بيودينا لنظرية غريبة بس قوية، ان في حضارة تانية قبل الفراعنة كانت عندها القدرة تنحت تمثال زي ده بالحجم والدقة دي. مين دول؟ فين اثارهم؟ اختفوا ليه؟ مفيش اجابات واضحة، بس الاسئلة دي لوحدها بتفتح ابواب كبيرة قوي في دماغك. راس التمثال الصغيرة مقارنة بجسمه كمان بتزود الغموض. معظم الباحثين بيقولوا ان الراس دي اكيد اتعاد نحتها بعدين، وان الاصل كان راس اسد. التناسق الغريب بين الراس والجسم بيأكد ان في حاجات اتعدلت. ليه؟ مين اللي عمل التعديل ده؟ هل كانوا عايزين يخلوا الراس تشبه وش ملك معين، ولا كانوا بيحاولوا يخبوا هوية التمثال الأصلية؟ في حاجة مهمة اسمها لوحة الحلم، اتعملت في عهد الملك تحتمس الرابع. اللوحة دي بتحكي عن حلم شافه تحتمس وهو لسه صغير، لما نام تحت راس ابو الهول. التمثال قال له في الحلم انه مدفون تحت الرمل، ولو طلعه هيديله الملك. الغريب ان اللوحة دي ما قالتش ان تحتمس هو اللي بنى التمثال، بس بتوضح انه كان موجود من زمن طويل قوي، لدرجة ان كان مدفون بالكامل تحت الرمل. يعني حتى في زمن الفراعنة ابو الهول كان قديم جدا. مش بس كده، الابحاث الحديثة باستخدام الرادار اللي بيبص تحت الارض لقت ان في تجاويف وممرات تحت التمثال، يعني في اوض او ممرات مخفية لسه محدش اكتشفها، او يمكن ما تعلنش عنها رسميا.
في باحثين بيقولوا ان الاوض دي ممكن تكون فيها اسرار عن الحضارة اللي بنت ابو الهول، او حتى ادوات وتقنيات تثبت انهم كانوا متقدمين جدا. تخيل لو فعلا لقينا حاجة زي دي، هتبقى قنبلة في عالم الاثار. الجدل ده خلى ناس كتير تربط ابو الهول بحضارة اطلانتس اللي حكى عنها افلاطون. بيقولوا ان الحضارة دي كانت متقدمة قوي وعايشة على جزيرة في المحيط، بس اختفت بسبب كارثة زي تسونامي او زلزال ضخم. في ناس بتعتقد ان ابو الهول هو واحد من الاثار القليلة اللي نجت من الحضارة دي، وفي اللي بيروحوا ابعد من كده وبيقولوا ان التمثال ممكن يكون من تصميم كائنات فضائية زارت الارض من الاف السنين. ايوه، الكلام ده ممكن يكون زي فيلم خيال علمي، بس لما تفكر في التآكل بتاع المية والراس الصغيرة والممرات اللي تحت الارض تبدأ تسأل، هو فعلا كل ده مصادفة؟ كمان في قصص أسطورية قديمة بتحكي عن أبو الهول كأنه حارس الأسرار. في الثقافة المصرية القديمة كانوا بيعتقدوا إن التمثال ده بيحمي بوابة لعالم الآلهة أو لمكان فيه كنوز ومعرفة قديمة. بعض الأساطير بتقول إن أبو الهول كان بيطرح ألغاز على اللي بيحاولوا يدخلوا المكان المقدس ده، ولو ما حلوش اللغز كانوا بيحصل لهم حاجة وحشة. الغريب إن الفكرة دي مش بس عند المصريين، في حضارات تانية زي الإغريق كان عندهم مخلوقات مشابهة زي الاسفنكس اللي بتحط ألغاز. يا ترى دي مصادفة ولا في حاجة أعمق تربط الحضارات دي كلها؟ في علماء فلك مصريين وأجانب درسوا مكان التمثال ولقوا إنه بيبص ناحية شروق الشمس في يوم معين من السنة بدقة عجيبة. الكلام ده بيقول إن اللي بنوا التمثال كانوا عارفين حاجات كتير عن الفلك وحركة النجوم. يعني مش بس كانوا بيعرفوا ينحتوا صخور، لأ، دول كانوا عندهم علم متقدم. وفي نظريات بتقول ان في علاقة بين ابو الهول وحزام كوكبة الجبار او اوريون. الاهرامات الثلاثة بتمثل النجوم الثلاثة في الحزام ده، وابو الهول بيمثل كوكبة الاسد. لو الكلام ده صحيح يبقى الحضارة دي كانت بتصمم التماثيل والمباني بناء على خرائط نجمية. تخيل المستوى ده من العلم. محاولات اكتشاف الممرات اللي تحت التمثال كمان قصة لوحدها. من سنين فرق علمية حاولت تستخدم تقنيات زي الرادار والسونار عشان تعرف ايه اللي تحت ابو الهول. لقوا اشارات لتجاويف وانفاق، بس لغاية دلوقتي مفيش حاجة اتفتحت رسميا. في ناس بتقول ان الحكومة المصرية او الجهات الرسمية بتمنع التنقيب الكامل عشان خايفين من الممكن يتلاقى. ممكن يكون في حاجة تغير التاريخ، او ممكن يكونوا عايزين يحافظوا على التمثال من التلف. بس السؤال، ايه اللي مستخبي تحت الرمل دي؟ أبو الهول مش بس رمز تاريخي، ده كمان أيقونة في الثقافة الحديثة. بص في الأفلام الألعاب والكتب هتلاقي أبو الهول في كل حتة، دايما كرمز للغموض والأسرار. الناس بتحب القصص اللي زي دي لأنها بتخليك تحس إن التاريخ فيه حاجات لسه مستنية تتكشف. وكل ما يطلع بحث جديد عن التمثال الناس بترجع تتكلم عنه ويبدأوا يحلموا بإجابات للأسئلة دي. تخيل معايا كده لو جذور المعرفة بتاعت البني آدمين أعمق بكتير من اللي فاكرينه. لو شرارة الهندسة والتكنولوجيا ما طلعتش من ضفاف النيل مع الفراعنة، لأ، ده كان في ناس قبليهم سابولنا اللغز الصامت ده، شاهد أبدي على عظمتهم اللي اتنست. ساعتها كل اللي نعرفه عن بدايتنا هيتغير، ونفهم قدرة البني آدم وذكائه بشكل أوسع وأكبر. واقفين قدام التمثال العالي ده وقلوبنا بترقص بين الدهشة والسؤال. سكاته ده مش سكات مفيهوش حاجة، دي صرخة مدوية جاية من آلاف السنين، بتغيظ فضولنا وبتزقنا ندور أعمق. لغز أبو الهول مش مجرد فصل في كتاب الآثار، دي رحلة استكشاف جريئة في دهاليز الزمن، بتكشف لنا عن تاريخ أوسع وأعظم وأغرب بكتير من اللي كنا متخيلينه. يمكن تحت الرمل الذهبي ده اللي بيحرس العملاق الأمين ده مستخبية الإجابات اللي نفسنا نعرفها. جايز اكتشاف واحد بس يغير قصة حضارتنا كلها من أولها لآخرها. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل اشتراك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل جديد، ونشوفك في الفيديو الجاي إن شاء الله.